الحبايب الغاليين عاملين ايه؟ في مصطلح ناس كتيرة بيتكلموا فيه دلوقتي وهتسمعوا كتير. بتاع ولايات الملاذ الآمن. ايه هما ولايات الملاذ الآمن؟ وايه يعني ملاذ الآمن؟ الولايات ديت أشهرهم وأكترهم يعني تأثير دايما ومعروفين أكتر ولايتين، نيويورك وكاليفورنيا. بالذات نيويورك سيتي طبعا. ليه بقى؟ ايه هو الملاذ الآمن ده؟ دي ولايات بيسموها الملاذ الآمن لأن هي الملاذ الآمن للمهاجرين غير الشرعيين. لأن فيها قوانين، طبعا في قوانين فيدرالية ضد الهجرة الغير شرعية، بس الولايات ديت فيها قوانين محلية بتحمي الولايات بتحمي المهاجرين غير الشرعيين فيها. الولايات ديت من نشر معلوماتهم وتفاصيلهم مع السلطات الفيدرالية الخاصة بالهجرة غير الشرعية اللي بيسموها الايس. الايس هي السلطة المخولة بالتعامل مع المهاجرين غير الشرعيين في إدارة الهجرة. كويس. فلما بتيجي السلطات بتاعت الايس تسأل مثلا عن تفاصيل ومعلومات عن المهاجرين غير الشرعيين دول، ما بيعرفوش عنهم حاجة. طب ايه اللي هيحصل مع فترة ترامب وموضوع الترحيل والايس والحاجات دي؟ وازاي ان الايس دول هيخشوا مدينة نيويورك؟ يعني ده سؤال مهم جدا. يعني مش هي ملاذ آمن؟ الحقيقة ان هم بيقدروا يحموا او بيمنعوا، بيصعبوا مهمة بشكل كبير على الايس ان هم يعرفوا معلومات المهاجرين غير الشرعيين، لكن الناس اللي عليهم جرائم الموضوع مختلف. كويس. فهم الايس هيكون تركيزه في الفترة الاولانية والرئيسية على المهاجرين غير الشرعيين اللي عليهم جرائم. هل هم هيقفوا عند كده؟ الحقيقة ممكن لا. بنسمع اخبار، انا مش متأكد منها، ان في بعض المناطق وبعض الولايات الايس بيروح محطات بنزين واماكن يعني معروف ان بيشتغل فيها مهاجرين غير شرعيين عشان يعني ايه، يحاولوا يلحقوهم يعني، او يعني يقبضوا على الغير الشرعيين. لكن ولايات الميلاد الآمن مش بيعملوا فيها كده. هل ده هيتوقف؟ هل هم فعلا مش هيعملوا؟ احنا لسه مش عارفين، لسه هنشوف. لكن الناس اللي عندهم سجل إجرامي، اللي عندهم جرائم، الموضوع هيكون مختلف معاهم. هم بكل سهولة الآيس هيقدروا يوصلوا لهم، يعني يوصلوا لمعلوماتهم من خلال الولايات ديت، وهيحاولوا يحصروهم ويقبضوا عليهم قد ما يقدروا. موضوع الجرائم ده مشكلة كبيرة. موضوع الجرائم ده هو اكتر حاجة مهيجة الناس، مخليها الناس موافقة على موضوع الترحيل. يعني الناس بتيجي ما بتلتزمش بالقانون، بتعمل جرائم، بيبقى اوضاعها صعبة فبتعمل جرائم عشان تمشي بيها حياتها، فالمشكلة دي بتكبر والموضوع بيتزايد. السجل الاجرامي شيء صعب وسيء جدا هنا. من الحاجات الغريبة والعجيبة ان في ناس من المهاجرين الشرعيين بيتفننوا في حاجات توديهم في داهية اكتر. في ناس بتروح تأجر اكونتات مثلا بتاعت مثلا شركات بتاعت الدليفري، بتاعت المش عارف توصيل، بتاعت المش عارف مين، بأسامي ناس تانية عشان هم ما عندهمش إمكانية إن هم يفتحوا اكونت، وده غير قانوني. كويس، ده مشكلة. وفي ناس تاخد ورق. انا سمعت عن قصه كده غريبه ان في ناس بتروح تشتري سوشيال سيكيورتي وتشتري جرين كارد مضروبين ويمشوا بيهم ومش عارف ايه، وممكن يعرضوهم لحد ولا حد يوقفهم يطلعوا لهم حاجات كده. يعني كلام لا يعقل. انتوا بتعملوا ايه يا جماعه؟ يعني انتوا كده بتودوا نفسكم في داهيه الداهيه، يعني ده غلط. فده مشكله. الجرائم دي مشكله كبيره. دايما امشي قانوني. امريكا هي بلد القانون. امشي قانوني، امشي مظبوط. يعني ابعد عن اي مخالفات توديك في مشكله. موجود في امريكا. دور على ان انت ازاي تعدل وضعك القانوني. ده مهم جدا. طول ما انت من غير ورق، طول ما انت وضعك في خطر. كويس. حتى لو اداره ترامب مش موجوده، في اداره حد تاني، فانت وضعك برضو بيبقى في خطر. حتى الديمقراطيين ما بيقولوا ان هم ما بيعملوش، يعني ما بيسلطوش الايس والكلام دوت على المهاجرين غير الشرعيين، بس ده مش حقيقي.
في عصر مثلا باراك اوباما حصل ترحيل كبير. في عصر بايدن في الاخر بعد ما دخلوا ناس كتيره لقوا في مشاكل كبيره فعملوا ترحيل كبير. طب هل امريكا فعلا مش محتاجه كل المهاجرين غير الشرعيين؟ ده سؤال مهم. الحقيقه لا. في قطاعات زي قطاعات الزراعه بالذات فيها نسبه كبيره جدا جدا من الناس اللي بيشتغلوا فيها من المهاجرين غير الشرعيين. كويس. يعني في قطاعات كتيره في الانشاءات، في الحاجات الشغل الصعب اللي الامريكان ما بيرضوش يشتغلوا فيه بيشتغلوا فيهم. كويس. انا عايز اقول ان اللي بيجي بالطرق الغير شرعيه ديت بيعرض نفسه لمشاكل ضخمه ملهاش حدود. دور على القوانين، دور على الوضع القانوني اللي تقدر تيجي بيه بشكل كويس، وما تصرفش فلوس وما تضيعش حياتك وتحلي نفسك في خطر وغيره يعني بدون داعي. اللي بيتمسك عشان يتعمل في الترحيلات يعني معاملتهم بتبقى سيئة جدا، المعاملة معاهم بتبقى سيئة جدا. فالموضوع بيختلف والوضع الحالي مختلف. يعني احنا بنتكلم في وضع دلوقتي التركيز كبير جدا على الترحيل، هم شايفين ان ده اللي مضيع الاقتصاد وغيره. هل المهاجرين غير الشرعيين حقيقي فعلا هم بيضيعوا الاقتصاد؟ لا، هم في حاجات كتيره في الاقتصاد هم بيساهموا فيها. هم في ناس منهم كتيره بتدفع ضرائب. كويس. لكن المشكله الحقيقيه اللي كبرت الموضوع الجرائم، لان معدلات الجريمه زادت بشكل كبير جدا في المدن الامريكيه الكبيره ومناطق تانية يعني. فده يعني هم عايزين يوقفوه باي شكل. فبس حبيت اقول الكلمتين دول، وربنا يسلم الجميع. تحياتي للجميع، مع السلامه.